بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زد ودتكم أزقدر وعلى مكفر رشاتي باروتي جاشوات التنباشنا نزيف سلام السنة مشا وزارك بتابع بورتي كلانا كدا قالوا تواتا وجوتم دليلا هذا الله سبحانه برنامجنا ونقلانا وجي برنامجنا دريدا وحرري دا حواز نيروت مقاد بحق على حتينا برنهال دريدا وحرري نيروت و يمقاد سكان نديكوتا ما تستبيد كمالو دلاجاج بجيه دلاجاج انتهى بواي حسنا فيت كام نقول لا فيت كام زي كبتاج زوكسو دلاجة زي كبتاج دلاجة مكفت بي دكان زي نسابي واجوا دكان زي رجب لي كنت موشا زوكسو زوجارزي وصبروا بمزبو حرراجي جارزي بي موجا يفرقوا بوزال درجات من نارا ما شاء الله هي مقاد بحق على حتزنا وجي سوزوبا سلام النبي هلا روح سلام النبي هلا كلي كده من موش فشادو خزالو بحالتهم يمدنا لي أم بحلوة زاجو أم بخونو ما سلت خوت لنياهو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رداوة رداء هواز نيروت مقاد كداج بيجتيشكو إن شاء الله برنامج زنا دواب بي أحمد كفت النابلو. مرحبا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خاخكم إن شاء الله. يي الربي زفير هنا ما حوارنا شكوتا لنسيب ستخونا اللهم كان كلاخو. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما. لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا سبل السلام واختم لنا على دين الإسلام وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تاشوات التشوه الشيطان بهم الله خير زوا فقط كلا تبرق قدا إن شاء الله ميقل كوخو تبقى نازو كسوزو لا مقاد خست بزالة خستجاو تيوك بمدلانا إن شاء الله ميقل أحمد حافظ ويقلبل إن شاء الله. مرحبا أن ملسومي أحمد محمد شريف يلونيال متولدين مليكيم دريدوا مقالة بينتا عن حرري دريدوا داي حوازقار بتساعدت بداية بميقل مسرة زوال تانو ميقل يعني بميقل مسدار خوصوين تاني دلاغي خيري جماعة استوبي فندريزنج التانوم قرقارش مسامت ما وسو أشلي قرقارا يتاشكوتا أسين نزاخ إسامة ساشيوم ياو مسؤولية كل نسخو كدا اتخطات الزخ جنزبياج كتو من تين بيتين تا بحر بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وانم أستاذ أحمد زايد كوتا يي هوجي يي عربي نترخبي ما هلو بي الناش زالنا ومسنا لزالنا هدف سناهم ومسنا لنتيو كوكوت نسيب زيساتخونا لي اللهم قن كلاخو قدا أنم يو يي الدريدو داي حواز مسراچاش ما بين بحزون تي ميقل بميقل زتحيسا بما إداوا أخزال با درجة بهم ديناركما أزوكسوم يو أباها هاشينا زاشنيو تساعدوت بجيح زسام نبيوما زيكوج نيوما بي نبي أو زياش يكدنت بيخا مسؤول عشوما أزياش زيشو منينات ما يكدنت بيزار خونتين يو يوم كل زنام خا ندل غازانام يي دا حواز بي نساعدة زنام هاد كان كنت كل خان أنت هو يقدمتا هو جلزبياج هو صحافي جني أنت ياو ترتيب زول عرضني وبلاي دلا غزو كل زنام مسا بي هاد عينبي كلت حارق نقدا نليت عبزالنانت ياو زو متيق لباخما أنت أخا وقت زولي أزياش زار الدنيا زي مدبو نتا ياو يقدنت بي عاشوي ما
وقت زولي زوتاي بحر خلاخ يا سومي بحر إبراهيم متولدي جاي يخنمام يا ملك يم درسيم زبورتكم تردوا مقالة بنتاما إن شاء الله تردوا خنت بنتايا أخذ الخو اللهم قن الله خالد زوكسو خالد وقاوة الحمد لله. السلام عليكم. سمي خالد عبد الكريم إبراهيم إلويان لقب زيد قاراش انتي أو زيد قاراش بجح تابيت الخبالو أمزح زي السابين برمام تريدو بمحلنا كي بمزالناش انتنا من البات توفونا لو حكوف بي زيد عشو السلام عليكم باتي خشاخ ياو سيجي حساب شوم أنتان حساب مسؤول دلاغ أنت ياو حساب ترتيب بيالتي لحدا غير جاي زوم وجزوم حدود بوطاقرة هدف زو بكاجر هنا أنا ما يو دلاغا سجن نسخو ما أنت دلاغا لا بزالخو IHMS يو نسيب ناشل مستزوبين في زبي شكرا بات خشاخ IHMS سالم حقوف جي سوزات طبعا تا يو كود هدف ينفر حالي لما أنت حسب هذا خوش دي بلانزنا حتى نروحوا متي وقلي بروموت موشا مع انتنا هدف زينا من انت إذا شو بروموت موشا لي من فن حل كود تاين درجة بدامو ميس اندرستاند حل جرام بيان ناشبا زانا أرانتي لما أنت حسب هذا ياو ترتيب زوبي بوينت زو كل حيجنا مبينتي نسبة زانا أخونا لي لما حسبه شكرا. زوكسو مداي نكتة تنا جبيري إبراهيم وزير ومخاشوم سجى خشوا زاشي بابا كيسي مش نقرأ يركي مدى مكين. تمام حال السلام عليكم. سمي جويري إبراهيم وزير جريد قحط إن أبرازخ واشنطن دي سي دلاغي fundraising so ما يدي بيزال ياو بعد إسعاد بجح كيروردا زال شياتو هيجاخ ما يدي بيدامو أستاوك أخبايتين دا كرقارا شاخ بايتين دا الله كرقارا شش ما شاء الله. آمين شكرا. إن شاء الله الدنيا دي واسا وينوانا إن شاء الله بريدوا راريدا هواز نيروت مقاد جيربي مثل وينوانا مجتا يسسوا متيسسوا للسبب زخانيو عندنا مزوبة اللي انت هدف زود ذلك وينوانا إن شاء الله. والشيخ أحمد بينك إن شاء الله شيخ أحمد اللي مرحبا. يدري وحرري حواتكار وفيشيالي يزو رخصة زو حكومة بتسجل مع دلاغي سيقل لي تقريبا كوتا متابورة دا محل يخني مام يخيري دلاغاش سوزات نشاطة السرامات بحلوف زايا بنتا ودور وقت زون تا أسرع كوتا متمصون حل تقريبا قر حواز كتبه نارا دلاغا زوني دلغازي نارنا قور حواز كتبه ندلغا بيسان لكدا ندلغا أو خيري دلاغا وخاصة صومن بين نارا دلاغا زودي قلنيو صومن زوم سبب زخاني وأبادر مدرسة دريدو بيزالو أبادر مدرسة بيتي أواج سنة زيكا حتوما الناتش بس مزينال تانم أشارة زنا ومسينا ذات تاريخ شيء أش ما بين بي أو مدرسة أحزون تاما هي أبادر مدرسة بيزالو معلمات شو ممكن بقرقارنا شيء لني فركانا أزوق صدو وزياشو يغنيو زال دموزوا صومن بي سحد شيء أش تجماري شيء خنما حياسيو أمام بي ينبروكوت صومن وزال تجنانا قوبي يياشو كتبايتي بي أزياش لنلزانا يغنيو يلزال زكاحا حاولي زنا بي ينبرو زالو ياو دريدو بي بجيح جيشو ينبرا زال لقهر يلو زال توي بين تاما أزوتو ياو تقريبا ذكروا قربايتي متفركة
أبزح قارج جيسو قارن تاما أزو حول زنبي على يزالو قبيل أشلم يخوني كتاشنا حر أمسنا بجيح كرخام ييلو ميل تنكزو يجمع ميم دو ميل ما أزو دبي متولد وملك أزنا بحمسا ما عند إيفين تامان أمان حال بحال زالو نوك أزان اللي بيتي زبسل اليوم زال اللي بيتي أزو كتبي الشيت كل ذو ديم كل قررنا أتحاري ياو حجر بيد التابع من انت متويتا ما مدلك التانوم وكنا من سمى مدلك اوفيشال زي خانة وقبيي خيري تدراشنتي نبراكت موشا لازم زيتانت حلوبي زحتين أمت أو أسر أمت استلقنا بحر لينتا الزوكفون يجيبوني ولكن شيزو سنانزو نارات أستوزنا بي رخصة من سمى مدلك حلباني يلزال شيو آخر بالله وقرقار عشينما رخصة زولم أو حركات سنة بجيح لا يواتحي بايوما الحمد لله رخصة ذو أغينا رخصة ذو سغينا بحرلم بجيح تشالنجاش نارا ولكن رخصة ذو منسلي آخر أمت الشرارة يلوحو العرب سنة يعني السبب زي خانتما الزو إساتو الناشلي زكاتات لنا من انت الناتش نتواخبا من سيدا زانا راشن سومن وحربي أحد قرقة طبعا شخ شماتشو چلوزا شينارا دريدوبي الزودي بي تكشو حكومة قيمة بزيت رخيص قيمة بي نغاني لي نفركانا بايتي بي عن برسنال سومي بي حاكومة قبلي بتحي برقو زيت أصول لنسيدا زانا بلاش بنسيدا زانو نخبي كوتا بانا مزات حبر نسا ياو بلاش في مستنعين نخبانا كيما زوت ياو مقالة كيما بينا كيسيقون لنا اللي فركا البايتي بي الزود دبدا بيزنا ونسوء حلو بي ندلقي بازانا نتوم التانوم حلوف ناشمن ناتش تجارة لمن تاوى أمت لنسيدا زانتو يوكذا لقد دوزو إيلوم تبورة دا كلايو نقدا فيز بقدور وقت ما قدوبونا ما سوما نسوة بحر لي ورق أزينا وزياج تنافؤو زيت سوم آجو أسيمو آخر بي أحد كارتون قار هدية لحدو لي مديجو عن لي يوزا شو سواج من تزبا خويسا يي الزويا من زي سبخة ورقة بيزي ترخب زيت انتابين بيلا زيت سوزبا خويسا تسامة باين ياو خلاص ياشو ذا كنت عشوما ما كرح وزن كتبي مدية متحيبة ريبي يشي يكون لي فرقة لكن اوفيشال وقبي دبدب معنتا مسؤول زيتا قام قرب أتحبري نبري قري كل زل جبين يوم يلزل تسمعي أزوسا الله يستعيو ياو مساح اللبي قدور وقتي جيسي بحر أو سبسابي زينا اللي كمان برزينا بيت انتخا حاليا الزوم خلاص يشي إلى هوجيزاتي وقال يبحر له كم قانون زي لحد أوغبي مدلك حلبنا حكومة من دلقازان الشيويوك ناشازان قرقاراوم أيتكيسي زاقا حينتاوم موقع حلبا بايتي بي رخصة زيناو أجنما أزوخت بي ندلقي لي كم دلاقا كفون بونا إلى قانون زي لحد أوغبي حجير بينتا أحمد هاكم زوك الصوزو هدف زو من تحت زو الزلبة دي بالباما زو قبل الشارع دي بالباس ولا بي بيان يا شيدنا رخاني بحر بايتين بحر إيه ያው أخيو أستاذ أحمد زقح بيو من نبيعات تايبي قلنا يتزالوم زقح بي مدو أزوك السوم يو ساحة شيء ومدبلي زايو كنت إلى واسراوة شيش تعمت انتا مسا يدلاقا ومدلق بزنارنا يي تيم كتب يخا الناش على أسرا كود سوخان نما زكنا جا وقبي مليتا سيقلنا لي يو أسراوة كوتم شيشتي حرتا متخاني نقرزو أنوا أستاذ أحمد إلى أسراوة كوتا متبلاي هي خير الدلاقا أو ندلقي بمسا زنارنا تنا ندلقي زانا كدا بجيح أمسينا دي فاسو انتا خاين ناش زرنيو راشين غارغار ناستانا أمسينا نوكا زانا كت
كلوة مسوية هبروميل خام جيسو زايوسا ينسبو تلبلا يستعزال سو ميلو يو ما بيجا زينبين تا حتى فوكوس اشنما من مورد حلبنا الناشوخ من أشارة مورد حلبنا إلزال شي بين تا بجيه وقت زينا وزينا سنما ياو عزو أستاذ أحمد زي ما دوي نبيب لا يواتحيب أنا بجيه إلى واحد تقريبا فجبنا أجساب مهرة غازيتا ما ساوجنا ربينا زوم عشنا بيرو مكرايتنا ربينا يتخيش سال قانون يتهبر نزال شي تمامم كلام لنا قدر روح زينبي بايتين دا كيس نبي كلاجنا قدا عشنا حشيم بيان حد سلم زلاجنا بينتا كله ناشا زينارنا بيرو زينام تكراينا زوكوت يتخيش سال رسيتا شاسات تمنا ما حتب زينا الديلقنا بانك اكاونت مكفتلين فيز ببجيه انت وقت انت زي فجبينا يو ساشنا بحر ومسينا كفوي مورد يقلنا زو بحر وميقل زاشنا من انت واتساب جروب ازو كريت اشنما ازو لاي بينتا زيقلنا يوما يخز بورد نبي واتايو احد بأحد دوكمنت زيناو مترادم بزيناو ازو كسوم ما مسرچا صحف زيناو ازو لاي بأردنا ما اقبورنت زفاجني وزو تابينتا ميقل روح زيناو انتا اسرا كود خانما اقبور زاشنا يوم اقبورنت لي ياو ميقل مقوا يفرك هذا لحدسو من مزقبا يلوزال 5 بقل ريال روح زينا بيوصلنا وحري بي بقل ريال نكفلكوت عاشنما سراكوس يو كفلنا ما زبوردنا بهر علي نوكا يزانا قربي ناشو قرقارا ياشونا اللي فرق زال قاماش حركة سنا مريناش سناو غارزوستو ميسبي ازياشو من ناشبخ تساعدو تاشو ما بورنت زيو يبوكو تاشنا إلي أو حدسو وحربي بقل ريال انتا يكفل زال ازوك السوم مزقبا 5 بقل ريال انتا إلي روح زوزات متاوكي تباشنا يو زي كفل الجميو ناشلي أقبور زينا انتا متاوكي تباشنا ليو زومي نسيكو تاشنا قاچ بزالاش حركة سنخ من ينبي ازياشو مترا حلبنا يلزال شيبه ያው ጊስቲ ህስና አዘም አዘ ገረብለ አዞ ደበ አዘም አድሚ ዚና እንቴ ናሽበኽ መስራች እንቴ አዞ ደበ ዛል ሜገል አባዋ ህታሽ ደበ ገልቲማ አግቡር ነታሻት አዚያሹ ክፋሎስ ሰው ሙኩቲን ተባና እናሽ ምዝገበለ 5 በቅለ ሪያል ዘት ከፈልነሳ ቃጭ በዛላሽለ $50 አሽና አሐድ ዜሮ ይትናቀስኩታሽና واحد كفالوس سنا الناش بقل ريال انت بعد بيزالناش ازياش دمو 10 ريال يكفلوكت عاشنما يو اسانا نما اجنده لحدنا ما ترارق نبيوشيو بوستاشنا ازوي نبي بقى ازياشم كم اكبرنت يبوكت خانا هذا مسينبي فيز ببجيشي ياو زي دلغنيو ሁሉ በቀጠብ ይለኛል እንደ ባድበ ገይሱ حشيبم بوليتيكا بيم حقزو مفاجأ بيم حشيبم تساعدو زناري وقت بي حدشي سبسبة زالسام زي هربا وقتنا رما كنتيبا يباد زنا كنتيبا جيسواش بلتسقن نزخانسا بيلو تابزيوم السمومل حشيبم ايلو ميلزال راعي عاشما من اين بيزياشو مسان فركاخ بايتي بيم متزنا الناشو أحد الرأسات إنما سامت إنما أيدا بحلخو أي قرب انتخو موكوت انت إلزال شيو إرقوامير قزاش نسا أزو ما بين أبي حد حركتنا يو ناشو ممثل هذا شيو زسانن يوما زت حبر يوشي نارا من تزايو يو منقستي زي لحدي وباجت بيوا من تا كرمتي لايبي يتشيخ لازال القاراش نارا فيز بتعبان زياش قار قدامس بيزالاش يي سيفتينت يلوزال فيز ببجي حراش هل ازولا يستوبم حد سوم جيسو يتنافي القانام قار زي خلا زالوم جيسو حد سوم ارنا ميلزال شيزات هبريوسا ازولا بيزرق قبلينا الجواب ياو انا ولو بيانا زو ساعتا زو بينار خما فيز بيان مستيونا كي
جيسواش أخاش ديك انت خو توقع خو رخولي تاشا خو يتخش خو ملعين أنت ما تشيخهم تفرقا خو إلزال أين بنت زين سخوم لكن الناس فيز بيجي حركة سنا قارد الدام سبياش فيز بيقارد يكوب بيزالاش فيز بيجي زالونات نوقعنا من لي قارقار نوال لما نسيد زينار نبي يينت نسيباشو بيانس مغني زال بيونت عند دريدو نباري كل شيء من دريدو بي يتخيش بيزال شي تمام ياش زالو لبايتي يو بيم متنافع زال بيونت والناس نامنانا يينا جواب سمنسا ميغل الناس هدف اشنما زكانا نيوما ليغال زخانسا يينا غاراشو انتا ميغل تايم بي منتا يزاشينا سامتينما ابناش لم نسيب زوم زغينما حرت غار الله إذن زوبي حرت غار دامس غار حرت غار فيزبي دشي عشني وما دامس نما زيشي خلي وغارش حرت غار عارن نباتي دا حدا متموت دا حدا مسبي موشام نفرق زاننتو مورل لين بانا مانتا زاشنيو هلو بيالام غرغارا شنما عاشينا غاروم تشخلنما ያው አቀበድና ባይቲንታ ሁሉፍ ዛይ አመት ተለግነው ዲላጋሽ በ አዞክሶም ኒዋሊ ባዛና ወክቲበ በጂ ሐረቃሽቲና ኢጂዩቤም ስነት ሳለ ይቀዳ ዱካን ሳለ ይቀዳ خسሩ መዱካናሽ ይዘቆፈሉ ወልዳሽናሩ አዚያሽለም ዱካን ዚዩ ትመለይማ ዲላጋዚዩ ይግሉኩት እንደዛሽ ነው خير دلاغا ያው ሶማንቤ አወልቤም ዚናርነ በዊንታ حرت بقلا 50 فاميلي لنارا يا ونسيد دانا كل سام شيشتي بقلا بيقلنا شيشتي بقلا 50 حرت بقلا 50 عشان ما انت اخر يا ونستا زينارنا يو نستيزانا قدا ما بين بي خامي تزيقلنيو ينتازالسو حكمنا يغنيكوت بقى بجيح مشاوا غارغار دفدف زانسا فيز بجيح شي نيرينارنا بقى بجيح شي نيرازانس شي على تفرقينام حكمنا يتخش هذالو حكمنا كفوي كلاسدنا اي ما بين بينتا احد غاربي ياو جيسو جنام زوم وغي خفتو ميل يسادو ميل يوزالشي إنزينا بزرنيو كارسو بيقردو بسنسلت بياقدو ما يتقبلو يزال ولداش من دزرنيو أخام يخمي موشا حدبنا يتالشي بي فيز بي هرقوا مرقاشنا إلى بايتي موت أحل بيو إلا مش انت يقرزو تقدم قاربت قبل زالش أزوكت بيت قبل وبوزالت تايب يقرزو سنسلت بيزالو ولداشو فتحنا ما قاراشيو بخير قوا مرقي موشا بي هكمنا يقين بوزالناتي حاو ما يرقب بوزالوناتو كلمتنا يوكدا أزوكت بقاربك كلاجنا هكمنا يقين بوزال عرا وخلقنا أزو ينبي كنا سنة كدا روح زينبي كوترام زياش دلت كيفلنا بي زينارو أين حالته كلارنا حركة استنالي واتي واحد بيكس كفلال بستي واحد تفرقاهو كوتي فرق زال شيشتي واحد فرق زال حارت واحد فرق زال أزو ينبي زياش بيناش طلب كنا سنة ولداشو نسنة ما جيجا عصدنيو أزو بيم الله قرقار عشينا سوت ولداش دينا سنة سا كتبي لنيال حقر حرت ولداش انت نسنة ما ديبي كم جيجا عصدنا ما مرقا قبزنا جايبين وي حد قاربي شيش تيسو انا تازال حال ونم هيجوبا خايوكو نزال جايبي زالاش جاي مقالة بي اي أزوسا كم دريدو القرقبنام وجايبي نارنا أزو كتبي إلاوا قار ياستونا كتاشنا ما زياش با خارنا مهيجنا زايو كت شيشتي كوتا باوي هاشوا أحد حسيو ينتهول قاربي وجميلو بقى روح زيو يينا بزرنا سافيز بكفا هنا حد أباي زيو نارتي أزيم تبقزات كده أنت متين تنقرقار شنجال إيلوم واتي تعب خان خوزات سا زياشو نسنام ساتي متان كورينا دريدون خريمان ديجانا بانيما أزو كتبه ساتي زوبي كوتا باوي هاشو لجاشو استولين باتيما أزو كتبه زيلم جيجيغا سدنا لي علي يو موسد زينما يو زرو سواش
فيز بي سلكي كل دولو وسوزو موتا يقلا زو بحر واتي أنم قاريبك وحد حل أنم كوت حالين يلزال كذا هاشي موش هالفرقنام بكا فيز بي براح عشان حل ومسينا زال بالدرجة زالو بوخنتي وسو إهر بزرينا سا فيز بي قديرة تاي انت استنزال قديرة تاي بحال ينسب نزال بلاي يستنزال زليلنتم أقاردنا زليل نبين زالتنا وجد نبين تاياجكو نزال يسا مموش حل بنا بانا إلى مچين تا دي بحف كلاشنا إلى جيجيغا كلاسدنا ناساكي مازانا يلي بايتي يشي وديما دي جميل لي مسانحات جيجيغا بجيح عبسلنا بسالو تاشنا من اين بيدل قالوا من اين بيدال قالوا يزال شيو عبسلنا ما آخر درجة دي بمكفت حلبنا يزال كفوين والثاني بوردنا عزو بحر انت كش تزناهم زي قلنا ما من اين بمكفت حلبنا التاي بمكفت حلبنا يزال شيو ما بسلنا هاتشي الناش حسابنا ما هلو بيناش انا بانا قر الله انت الدبل بازال ياشتال الله انت حسابوتي تابعتي انت الناش لي و قوچنت مخنا يو الله رياما قوچنت مخنا زيناو حسابو سيناو هاشي جزله بينارم يقدر تقوم نكفتانا بانا مام الحسابنا لكن إنوا بقى أستوزنا بمزيدي جبل بايتي عاشناو الله غرغارا شما فيزبي حكيم غار زينارا اسرا سدستي كلاس سالا قال سالا ازوكسوم اباسو قدير فيزبي ميش سال ابات حد حركي سينا يو كمنا يستو زينارو لبايتي ازياش زوت اوسا ازي وساننما قيمه زوم تهيج لنما يو الناس غرغارا بينتا ناشا زانا محشي ميجزنا بيلو ميلزال شيبه أزي وقت تكحلنا ما أزو كتب جارزو مزي كرابيت استنزات كنت ياو استكحلنا بهر ولدنا طباشنا ما أزي وقت أبوردنا أزو بهر جدجا بيزالو حركاشنا سوت على سر النارو كوسيو يوتو كتخانا وطو سدستي وحر الجيبه على يسوز يوزيك أراشو أديجنيو ما يسبنيو بايتين لا وازو دكتور ياو مسبجنا بيكد ياو بجيه بسالوت زاشنو شي نبرال ياو خلوف كلا هوندا جيجا جاي تشافي هوسبيتال فيزيتاشنا من هنا بيلحدالو من تخيشال دوا خايتك اسي تخيشال يزال دكتور مستسات بمستقر هيجي ولي فركال يزال شيو جيجا بيم ازو دبيم هيجنا جاي بيم حد حرق زينا ياو فيزبي زوم يدلاغلاي بزالما دلاغ زوم يزيتا الزوبخ انترفيو عشنو انترفيو زوبين بجيح شي لمدنا بيو الزوبحر زال شيوم اسكو بنينا مكفت نفرق زانا ميتك نبي زال نت اي شي بيم يتخو بحال خوي زال بقى زي مدينة سا زالاي حماسة زينة دبلا الزوك الصوم على الصومالي حركتنام جيجي يينا دلاغ زكفت حكيم غار زالا الزوم أديجنيو إلى دريدو أديجنيو ما التايزو عرنيو يتفرق زالنت ميتك زنبي نبري زالنت الزوم ديست إنسا زالاي حماسة دينا دبلا ما الزو كتبه ياو اللهم غرغار عشينا ما نكفت عليه فرقنا أيو حكيم غارزو لكن حكيم غار متبه ملتا الناش داشي حنيو أي جيسو قدية تمام بين داخا الزو بحر مبوازي قلنيو ملي إنزنا نرازانا جيسو كل هير يقرب هذا نتورينا إنزنا نرزانا كذا يزيلمي بزالنا تورينا إنزنا بنرزانا كذا نحس بهذا الشيء تمام بهم جيسو كم تهاي بورزو بلا كم لا مثل بزالنا تزرنا سا كل شيء زوستو بين تزبونيو حد قرياو يتوقع دريدوا ياو لك حريبه بس بجيح جيسو عشان تزالو أزوما بين بهم قدير قارزالاش أزياش انتيو يي قاراش يزوخ كرا يستوما كرا الموطع درجة زبوردو بو خنتي النارا على إدامو زينبرو بوزال قار أو عايزو زي شيخاليو قار بي والدي وموج أما منسى درجة انت زبوردو يي كل شي نرزانا قدا سنبايتي مالت فيركينام
هي ليغال زخانما زيتويتنا لبايتي ያው ባድ በሐሉ ይሉዛል ራጋሹ መሳመት በ ኢላዋ መትሄበር ንፈርክ ባዛና ታይ መሌጣ ኤገና ከንቲበ ቢሮም ሃርና መትራዛል በነሱ አሽበኹም ተራና ዘሳነን ነሳ ምን ተይሉና ዝናሩ ፊዝ በመخነ ዘለል ባንታ ላኪን ይሽዩቆ ባድራጋሽ መፍታሐት በዩ ባድራጋ ደግሞ እደብ ዝቋቋማ ኩሉ ቀቢለ በም ዝወጣጣ ሐል አዞማቤነ በኻኻሽ ወኪል የለኹ ባድራጋ የለኹ ሚልዛልሺ አዚያሽ ገረብ ደሰማና ሙክት ቤት ዘለለና ሁሉ በባድ መራጋል መንበርት ዞበ ገይሶ ፊዝ በዘለም ይባል አሐሽ ዝቦረደ በሳ የሆሪ ይምዳዛሉ ሰየሉ የቲብሪ ላዛሉ ሰየሉ ጭንጫ ሃሽ ላዛሉ ሰየሉ ይቡርዲ ባህል ይፈርካዛሉ ኢላዋ ይፈርካዛል ቄስ ያዞ ይታገል ይመይጣል ዘሞሰው የሐግድ መትገበላል በቃ ጋርዞ ይንተ ዝናሬ ሁንቲማ አዙሳ ባድራጋ የለኹም ባዩና ወሚል ሞሽ አልበና ይልዛል ሺበ ኻሳናና ዞብህር ይበ በጂህ ህርገዋ ምርጋሽና አሐድ አመት ሙሉ ፈጀበና ይሺ በጂህ ድላጋ ዝናም ዘንድለኩት መክልህር ዘትቀሬና ሁሉ በይሺ ዳኻን ዝርኾሳ ይ ባድራጋል መንበርት ዞበ በጂህ ያሽ መዘለም በሐልና ይለ ባይቲ ባድራጋ ባይቲ ምን ባይቲ እንተይልዛሉ እናሽ ያው ድሬዳው መንበርት ዝነበ በጂህ ቀቢላሽ ወሐን ነብሪ በሐና ኩሉ ቀቢላሹ ያው ኦሮማሽ አባገዳ ሐለዩ ሶማሊያሽ ኡጋዝ ሐለዩ አዞኩሶም ጉርጉራሽ ሐሉ ቪዝቪዝ ለያዩ ቀቢላ ቀቤና ጉራጌያሽ ኩሉ ዚዩም ኤቀደቀት ሐለዩ ባይቲ እንተ አሐሽ ጭንቅ ዝቦረደ በዩሳ هو يكذي دهورال أزو يكذي وزال حل ياشله هو البايتينتا قدير نوكا يزانا سومالي غرغورا أورومو أزياش قدير بي هلو بي حكومة غربلم دقافة غنيالو غارسة يهول باجت يمدب لا يهول كله مسيو بچنك ديجي سايف احتسابش زاش انتيو هي الناس لمن لا ينبرنا يلزال شيء تاي بوردنا يلي تنجح حشنا بايتين تبجح زياش كربلم الناس كربلم إلى جاي مورد بجي بحوم مسانن بجيش ياو أحد أمت به بجيش تلقنا الزوم ياو خالد زقح به من ما تويت أنا من حل بيلزال شيو خالد زقح به يردهل إلى يكاد ياو زول حق داما عن خيرات دلاقة كربلت كشو ያው ፎከስ አሻኽ ወቅት ፈጭ ወግሩም ያው አጥቃኑ ባይቴንታ አላይ ይው ንደል ግዛና ቀዳ ፕሮጀክታሽ መቅረጽ ይገልና አላይ ኢላመች ያኻ ኩሉ ሳም እሱ ፊት ክልቃናና ክልተወቀስና ሞኽና ይልባም ይህ ድርጅት ዚወል ዲሌ መተላለፍ መፍረክ ሐልባ ቅርጽ ሞረት ሐልባ قبي يكس زالشي مغني حل بيلزالشي به من موش عشنا قرنتا ميقل يبه نيناتشي لين فرق زان يلزالشي به already دابو غار كفتنا قر زوكسوم دورو إرباتا زوكسوم مادل لبيا يتخيش زالشي عشو عردنا من يتخيش حل من مقدم حل بيلزالشي به دابو غار زوا قدم نيوما باجسو ايتكش يتخيش حل يلزالشي ودلقنا يو واتيه نين حسابنا بانما ياو جروب زنا بجي حلاوة 1000 يسوق اسي حالا ازولاي بزارد نسا الله يستايو كل سام يتقزنا بزالو ترونتو خير باش حالو دلاغا زنا فيز بنت تختاتل وزال حد بحد انت هيجو نزال يلي الناشو اخاخاشو يينا اقد حلخوما مدلغو فراكوت حلخوما جيزم خوغر احشيم حد سبيمة تنقرو مدلزو الناس نشفينيما سومزي نبيت كفت لنا يلزال شي او ازياش سومزي بيت كفت يكوت الساننا ازياشم هوجي جيش تلاوي به مدلزو محلق زو يتخيش سالو يسبلو نما هلو بيناشم امان زيو اتبق نما يتخيش سال شي بلاي عاشنما دابوغار متزي حسب ليو ميتك لي كافي بانما كافي دبلنا بيوما محلكم دبلنا ما زوكتوي كافيوا دابو غارزو أحديام
يمرق كتاشنا ما زو كتب زوم تلاقى لاي باويلنا زو بحر ي حكيم غارزناو عيا أحد يعني بيت زو ما اسمرقنا ما كدير راقاش بعد راقاش وما جيجنا ما أزياش بعد راقاش يمرق لنا ما تلاقى زنام هيجو كتاشنا الدكتوراش نارو أزياشوم يهيج لوما غارزوم يمرقو كتاشنا ما زيروس بي فيز بتسبايوما كله بي أحد ينتزبودون عزو سايا قدير بعد لزالو دكتور سلاح الدين زالواش دكتور فتحي زوكتون دكتور علف دي جماع فيز بياو الله يستيو بجيش ياو متكت نبي كانوا بزالاش انتيو زوعي نبي هم ياو كوتاني حفلة زينا كفوين كوتا مسينا كوتاني حفلة فوين بونا هي كوتاني حفلة زينا بياو بجيش ياش عرضنا محل هم السينام يوقع ما ياو خاشم توقو زاخو نولو بروغرام زو ያው አሽከረብለም መስነ ላይ ቡርድኩት ያው ሞሸ ተፈረከግር ሙሉ የዞን استخونا ዩቲዩብ ግሩፕም ከፈትናማ ሽሽቲቤ ከፋፈልነውማ ያው ሐታኝ ፈስሊዞ አኻ ሉፍሳ ያቀዝና خميس እንታሞኩ ገፈርነው መሃል አላይ ዚካራ ኮት ፈስሊሃል ዞም ነትክታት ላማ አሽከረብለ ያው ድሬዳዋ ዳይ ሐዋዝ من يدلق بحال ومسولم من عشي بحال حساب زوجنا قبي زو مكتنتا بيلزال شيء وياو هاشم تو قوما ومسوم يوقع كتنتا نخشازانا على ياو خالد حساب زو قربلم هي متويتان ذات شي بهم زقح بزو عم بحر بوال إن شاء الله دي ياو قاني ما زو بحر ياو نتحبر هذانا يلي جواب كل ستنا قدا ياو رجوا مرجزاون عشان إله اللهم قل ياو خالد ما شاء الله إبراهيم همان بنت بكي شيء وسؤالك ورد إنك كفا لكن mental health بس هذا بسؤال نبريان دلوقتي أنا ما أخوك تبيتاش وبيزا خيرات دلاجة ذا بيزا سافا كتا خالد خزال حالته بالجارة تشوي زقوايا شادود ورزق سوزو مسكين ملك ركاج سؤال شادو قرا من هنا خيرات دلاجة بعرفه زود إن شاء الله الله مجال فيزو شكرا HMS الناشلي ينسي مستزوبي كوتانجل دي الله مجال بات خشاخ دردا وحري سويل نيروت مقات مليتي يسسا وقلت بيتي يسسا من دلقي بحل كلي كدو من دلقي لي يسابا إذا شيو أبزح شيرو أبا بحروا أبا أحمد أقربهم حالو يي دردوا عري سيفيل نيروت جماعة أنت مقات إيساس أبيو تخلق أبيو سبب حالا هيجوتم من تخلق هيجوت سبب بين دا يتحزال مانت اللي يتحزال سموت قام ما تخلق زو سبب بين دا يي دردوا حري سيفيل نيروت مقات تخلق وين دا ያው አያምዞ ጠርኩያ ኮተል ፋስራ 6 ኦፊሻል ሰርቲፊኬት ሶ የንሰማም አዞበቀድ ዛይኩ ተስራ ኮተማት ኦፊሻል ዘልኻና ኡገቤ حركاسنا ጭንቅ ዚው መፍታህሌ ይቆዛል ህርፈት ይቆዛል ኡገቤ ሶመል ግድጋራ ሞሻ ودحية ساكر قارة موشا ينا بنارا يدلاقا يليت أزناريو يي دردوا سيفيل نيروت مقات إلاوا يي تركويا كوتا سرا 6 دلقي زنارا شي وحي نقر قرحواز درجة بنارا دلقا زناريو كوت سو شي سو كل خانو مينتا زقارنيو عن حكومة دلاقي مخني كتبه ما انقفر لي أخو ما ناشنت أخو ما لينتسو زاخو بايوغر أوفيشال التام يتحيبر وزال خونتي مخنزو أقارت خو يسام كتب أوفيشال نخونانا إذا شيو حركة يقل مع
عسى بدرجة ب يدلاقة الجزال حرك حلنا رمزي حاكي الحول أزاشو مليت بوزال وقام أبسلنا ديبايبم دريدوا لمات محبر إلوزال دريدوا لاي بشحن زال نيروت منقساوي زخانا نيروت مقاتين دا ما متردم بزيون سنة ما روح زينا قرب ناوتنا أزوكت بهم جي أساب ذات حرفتهم سنة روح زينا قرب ناوتنا بجي حجين قاسينو نفتح بانا ما نرى أوفيشال مخنا ليه تركوية بيكت كود الفصل أسراس دس بيكت حركة شاشنا أوفيشالي ماليزار بنا ترتيبه كي رحنا ما أوفيشالي يورق زينا ونسلنا باينتا ما صوبي أكو حقوق زينام تقدر ذالو قبي هدفو معرضنا اليوم تلاقي زينام ويقلنا باينتا وانا سبب زوم زارت قصة كرحواز درجة بي هيج نقر تكاشو شيء تخونال لكن داي حواز درجة بي هيج نقر شيء زو كل زقاحة أبا بحر زي وكتها واتساب جروب زي كفت نسا مور بجيش نقار تقوت عاشينا بجي زنوك أو حركة سينا ونوك كوت عاشينا قرقارة السالاشهم من ما نقرقارة شالو حركة سيو يتر قرقارة موشي فركوزال أوفيشال شي خلقنا ليو زلترا وتمامسو حركة سينا متراو كتم نسيب خلقا زي شي مقاشهم يتراو كتا نسيب خلقا نوكازانو كت بيدريدوا أحد قربو دريدوا شنتخو أخو دريدوا بحال نبالنا أحد قربو دمو جيسو ينتخو أخو جي بحال نبالنا كوسي ويم زليلنا خاننا بايندا كوسي ويم زليلنا قومي خاننا جيسو نتوي جي بزال قرقار نجينجرا دريدوا أنا بارنستي نكتبي دمو دريدوا بحق زيناو نجينجرا لكن دريدوا بزال حكومة قوم جيسو ينتخو جي بقرقار تلين أخواتي بتقرقارة تتاشا خونتا جي قرب بزالاشم دمو دريدوا بيتنا براخو دريدوا بحاخو تقين أخونتا يلي كوت بزي الخانة قوميزو بوليتيكاليم إيكونوميكاليم مهبراويم يتبيتنا قومي خانة بعيندا مخنا سبب بجي چنكاش دي دبل دبايا خانة ما نبريم نوك أزانا كنت وقت بي كل ريزانا زلدلقا ما قار بزانة يوم انتا ويدل قزازو نبريو مطورة زي فرق بدرجة بي زالنات التاوقع سبب بي دريدو بي حدفو التهيبورت النازل مواقر التمويتانوت مخلق حلبة نبانم حيجوت بي حفان ألايزو قومي نوتانوت ما يسسو سبب بي بجيش إنجاسو فتح زالنتهم يا حكومة دلاقينته كتبه مقارة ديق الخوة عندها ما هي سبب بي جيسو اللي عملينا براميل إذا الحجوت بي وفي شالي مليز زالبنا ترتيبه لحد نما مغازنا دلاقي ربو بكوتا موشا فرقنا بعينتا يلي كرحواز بيدلق زنار ودلاقاش تاي حواز درجة بيدلقوا ما زقاح بي دبايا بي كل زقاحة بجيسوم تساعدوت أشباكوتا موشا تفرق بعينتا وان حدف زنا من انتا مسوسو بي اساسنا يزاشيوم زقرب خسا أسرا كوتسو بين زي قلنيو أسرا كوتسو بي تكحلنا ما بجيقر حرقو مرقي آشنا ما ييج إنكزنا حاليم وإيلوم دريدو بي إنكزنا وإنا شتنا فتحي زانا على سنون قورا زانا إيلوم يلي جيبي مالخانام دريدو بي مالخانام يلي إنكزنا وإنا شتنا فتحانا بانما سنانزو دري زلاجنا بي فيز بي أتبالنيو لا يتحياشنيو ما أسرا كوسو بي قلنا أخا أوفيشالي عند أبال كوت بكلاس رح أرتسو انتزال كوت بكلاس رح أرتسو بعد السويم بعد بك آجين باينتا كوت بكلاس رح أرتسو أكبر نتبي مرود كام كتبين ناشم حالنا كوت مسيناو أوفيشالي مقدر ذا البنات قانون كتبي ريبورتي شيشت وحري بكلاشنا فاينانسي سيستم زوم أزويم زلوت النبي قبي زنام قبي كلاشنا وجه زنام وجه كلاشنا
ندلقي بحلنا باينتا ما وانا قبيزنا قرقارة بيوا أقبرنت كفالوت بينتا قرقارة بي باسو بيزال قرقارة عشان هتالو محل بعد بك أجزال شوم قرقارة عشان هتال قاماش حلو باينتا مثال كتب جويريا إبراهيم وزير مساني فركانا أمريكا قرب بيزال وتانوتو تلحد لنا حد أوروبا قرب لحد نزال وتانوتو يلحد زال قام حل عرب بعداش قرب بيم يلحد لنا زال قاماش حل يوزاخو بو سبب منتا دريدو بيزال حاسو أكبر مخنا خشير 5 بقل ريال يكفلي ما بس جلزات واحد بي بقل ريال انت كفل هذا يي محلك السامتي ما اوفيشال دخانو خروجات شيوج بحول قرقارهم بحول التي لاقاشو من دلقالو باينتا بعد بك آج إزالة شوخ من هنا بنت السجل وزال شريم بيان موشله أوروبا بيزال يورو بي انت السجل أزال أمريكا بيزال دولار بينتا عرب بيزال دمو ريال بينتا باينتا ما من تزاشنو حد زيروت ناقصنا ليه باينتا مسجل لي 50 يورو 50 دولار 50 ريال انت مسجل لي واحد ذات كفالوت ونكزال بي 10 دولار 10 يورو 10 ريال انت باينتا واحد بيكفلو زال اي اوفيشالي قرقا انت اكبر نت بي نسام تاسان محلك انت قرقارة درجة بي دربي مسامتانا شموك بي مسامتانا خيرات سوزي تربا كنت خسال حالكر شموك بيت اكاونت بيز بوال سمزوم كيلومتر كتبوا الحشين باينتا دربي خسالهم درسين كل لاما اوفيشالي حساب قبينا وجي سيستم زينا ازوكت بني ليت انا باتنتا على يزتلقوا دلاغا شي كوت امت بي من انتبا نجر كتاراش ويتيم داخ كتاراش باتي فيل دياسينا من لا بيش احنا لزاشي وزهد نسا بجي هيتي ماش حلو جسو بي زالنا شو على شو أبا دروا أبا يزيد مدرسة بوردي 60 عمت بلاي زخانيو السويم حركة ناش بيزال ناش انتنا ما بجي هيتي ماش حلو إلى بقلا 50 بقلا كويا 50 حلقة جزني وطال يتي ماش يتيم نزل السماوي درس يلم دكتا فندريزينج أبا أحمد سبب بي جويري سبب بي علاش حركة سنة سبب بي يتيماش يتيم نزل السماوي لم دكتا ناش بزا دايف كاماج نيليوزانا راجاج أبوش زليلياش أواي زليلياشم يدبلان قرقارة يتخشيو زال كاماشو قرقارة خونكوتا دفتفني لما تكل بي قرقارة تخشيو زال كاماشو نلايما شيك ناشيما قرقارة خون بوزال خونتي قرقارة يسال كام نفاج إيمان قرقارة خون بوزال خونتي تبزاشني بخونتي حل يكوتا متو بجيح الناشم زنوك أشيوم زرن نبيو جيسو بالوت ألتان تركتي لحل حالا يفركال قرقارة تاشال سموتي بي يسموتي من توا تلاقى لا بينو بيلبانا جو مبارك باتي من توا جماليرا نور دينتا زانيو دمون بي يدردوا حري سيفيل نيروت مقات موت بيك الجماعة أنتني لازانا موت بيك الجماعة حسوز الموت بي قرقارة مش زالبنشيو ناشيما أنا تيقول ناسا كيماما كيباج حلبا كيبازو قرقارة ناشاما متنا السمي وقرجح جح ناشلاما يشي بي يوجيما أسو حالين حرك حالين يديما ملونتي سماكوت ناش بازانا بجيه دي فاشو القار زاش نبي خونتي حل على قار محيجس انتا أخا وقت بي قار محيجس كبارش انتا ينبرو بزال خونتي قار النسا كوجو سبي نبرزال أشحالو دوموس قار سبي نبرزال أشحالو يكت ام نيروت مقاد متيسوس سببي يكت اشي من قار دي فرقنا حرت قار نلمام حرت قار بلاين تقرقارة خونكوت زاشنيو باينتا يلي ننقورا زانك آميلوم يفرقا زانك كتبي الدلقني بدلاقاشو واتساب جروب لا بمهيجي فرقال زنارة دوموس قار زنارة كوجو قار زنارة يسو نبربانل يلوزال قار زنارة فيز بيقوم سال اينا بي شموك بي قرقار زاشاشوم دري بي قرقار زاشاشوم على مكان كلانا بجي دلاقاشو دلقنا سنان زنلاي بي أي قرقار يستل قاموم قاشو ميخني بجيه يادا بي ميخني محلك بي ميخني تاخ بي ميخني قرقار يستالو اوفيشالي سرتفايد ناشخانا اللي مقني لحانا ملي يزل تنمد آدا سمت بي
خليفة زوي فرلخ يلبوزال عاد زيناو سمتبه زينارو دلا قلابي زار النبي خون دينار نفر كازان تاخذينا كيسي بعيندا على علاجو نكزالبي علاجو نكزالبي أفيك آمي خازال بيو روس حنقول لمي خازال بياشوم بحر زي مدينة كوتينتا على فيزيوثيرابي زتيشنيو حال اوبريشن زتيشنيو حال حكمنا تختاتلوت خروج زاشنا ليو حد حرب لنا زير سليمان يريحول أحلي حاليوني لانا لكن أحلي يعرنام ما ميتك زي مكانم بي حنقور زيو تموشا قار كيرا تموشا إلى ويموت درجام إلى مكبر درجام ميتك زي بيخاننا ما نفركا زاناو زاشنا بيكون تحل علي ناس زي ما تخوكوت داي حوازية قديا متكمنتا اقتصادية شعلبيم كوت انت هدف زينا بوليتيكا ودين خلاف السنبو مينا لكن اقتصادية و تهوازي السبيين هو أنا ممكن بيندا محبراي و ايكونوميكال بيندا اقتصادية زانسا اسحزيو يكوت همسو بزيارات نمينتا دكان زالياش ما دكان بي حركة مش ذا الفرقاش محلك زليلياش تلاقي ربوكتا بسر قار موبايل قار دكان تلاقي ربوكتا زاشنا بكون تحل علي يي كوريدور سبب بي أخا قرر وقت بي كوريدور على تسوغر التنقارو مسيما التنقار يتنسب بيه النار بلانزو ما يوم كود قار على عيشهم قرقارا موشبه يجنق بي يوجكتا موشة فركا بعدين تبعين على علاجو نكزال بي خونسو زيحيد نمسا كدير محلقة حيب رزال علاج زاشنيو خال هل تكشكشو محلق تخشيو زال علاجاشو محلو بعين دا يم تا تكشو كفينيا أفكام كفينيا لو هفكياشو تكشو عندني لمن حقدو من كينين موخب حال بنجرام كينين نخبانا هكمنا تشيك اب موش حال بجرام تشيك اب ياشو كوت زي قدر أشي زورا مو انت إن أوبريشن مرج أوبريشن على أوبريشن درجة تخشيو زالاشو قرقر زاشنا بيو خونتينار إلي دمون بي هدف سنة اقتصادية و داي هوازية دلاغا يدلقي بيزنارنت حجر بمقرب خشبو مانتا علي كلاكا زي هسمني بجيه بلاناش حلو أخا حكيم قار قربت بوردال أوفيشالي وسو نيسبانا جيسو متيمنت على زوم يبوما سيرفيس وجيم باكوت قار كيرا خانة محل محاوطة مالا محل قرقار ياشي زالو أوستراليا بيم أحد زبولنا باسو بيم أحد زبولناش حلو يوفيشال زينا سنة به اللي بجي دلاغاش أخا حلو زبانيقر ينتازل حرك زالياش قار بي مكت بينتين بروزال زي هني وصفيز ببرحاشال من اللي بانيقر أحد سو أحد فاميل ملو يكيرحال أحد سو بعيندا علي قار بيم فاميل ملو أحد سو يكيرحال وسو زليلياش تاخذ زليلاش مين بينتين بروزال دلاغان دل قالوا مو زانتو روس مخازال با قام هولدي زيو التان أوزيو التان حزيو يكيرحالو يفز بي ايكونوميكالي دايف نكون كنت انتزاشين التان وسو يجينا نقور كنت انتزاشين بينتا يجي انكو يفتحي بازال أحد أوغمينتا يا أمرو همومان ما قمية ماكل أوفيشال مكانا في البنبانما يقربون بينتا ما يسوبي بجي دلاغاش يدلقوا بحالو ايكونوميكالي وسو ميوك يوما قار بيقيبالو مان أخا ديز بوسا يخونو زال بحلف تابقون بحالو شاتك أحمل درنا علي جنكين هذا بلازا يوالل من أين شي وافق حل الله أعلم يلي يا خي رسمي خازال بيو كاماشو زي حد نمسا الناس بزالش قراني كرالو سبورتي دلقالو تختاتلو تدخل ليهول كل ما جاي كل وطو توفك الناوتو مع الناس يوغيو بحلو بعينتا يلي كدير فايدة تقينا بيوشين تا لاي دابو غارو وكافي نكزال بي دابو غارو كافي مخنصو متيمنتا يتهب زغارن يوشي منتا يي مقاد دلاغي دلقي مر عزو فركي زال دلاغ نسيب مخلقي فركي زال بلاي وسو يجي متيان قوري ما قرقاري مخنا سليل بانات انتا زغارت نبيو علي بروجكتاشم زي حساب نوشي حل أرقاويان موتوريام يحسب بحلنا علي مرمار سيلو زال توي حل أزو مرمار ستوي بي 1000 كارمتر قرقارا مقينا محلنا تنا محلك زو فندريز أحد يام متبع إلى حمس بقل 2000 فندريز راشنا بيكون تحل يي مرمار سبي بجي جيسواش دشنا سو محلو من سو متيمتا مانيرا انتزال بيو يلي المانيرا السبب
زغار النبي خون تحدي قطاي اسبازانا دلاغ يخونال باينتا علي وطانو تاشو يچنقيو زلاقينت بسسينبل موشما چنقيو مفتاح لي صوت وطانو تاش درقين تحت قومي بانما الناش حدفسنا تا هوازي واقتصادي يخنمام سنبات مهج البنام بان محافظاني بشي حل حتى بهدراغا كيسو بهدراغا إلخوم بايونا بهدراغا ملي إلنا مينتا بهدراغا زد كيبتينا المسانن المتحرارك سببي خلقش انت يي امتوا فجبينما يي كوتا مستنو زغدر نسا اوفيشالي بهدراغا ايقدي نبراما ويطانو نبراكوتا اشنا يي بهدراغا بجيت لاغاش ينقورازال مغادين تخونازال كوتاين دينا قياش يتلاي دين سوتخيت اللي فركا لكن حير زنا كتبه نتينا بما دين زنا بذكني لما ياشو زالو زيوشو نوقانا نلم دي باما حزو يقادل حزو كلت لي ماذا دينا سوشي ينبرامام لكن عند حير زنا بابا سنزت لي مدونا اوغاو نلحدما نلتكت ويتانو تخشن حلبانا ما دين راقال دين اكي علي ماش تويتانو كت ايكا دين بريكوتا زاشن بخون تحل شيشتا إدوشاش انتيو إدوشاش سينس يوم بانجير عادز يوم بانجير عندك يسو يتبقى زالش كحتاش انتيو لجاشو لحدالو ولداشو لحدالو ما الناس لحدالو لكن زيت بيتان خونت بلي تجر نتيجة نجيوم ينبانما إيكادي نبراما ويتانو تنبراكوتا زاش نبي خونت حل على أزيباش انتيو زي الحال بي ينبرما زي لما دوخونما حدف بلاي ينبرو ترادي المخنة سببي ويتانو تنبراكوت آشنا يزوم إيكادي نبراما حيزو بيم ويتانو تنبريما ديلاغ نسيبهم خلقوما ديلاغام درقوما جيش سوخون كوتا إذا شيبه حرج ويتانو تاشو كوتا يمسينا زغدر نسا أوفيشال أسو ميوك يوما راي ميست باما ديلاغ ربو كوتا زاشنا بخون تحل على كلي قد من ينقورنا حل إذا البلان زنسو بي مهوراناش آكياش كتزوم آنوك أخبايا من غارب تجيب لغير مين تفايدزو موت أما يقازالو متليمة حلبة أحد عند سامبل نقر بازانا مانتا أبا أحمد دري يروحوا الأسابي نبران سوفت سكيل سلطنا ستينا ما نرى خيو قازال بي ستينا الحمد لله لما دي بيزي كرايو بي أكو موت أما حرفت والسطو غير مهوران مخنزينا لمدين تيوغي سو يبالا مين باهنتا الوطاما أحد سؤالات ليما ديگر دكتور زو دكتور نسو انجينير زو انجينير نسو زلمة سوم زلمة درس زو على ليما ديگر ذا الحرفة ورسا ديگر مين مهوران مخنزو سمتين دخونا زاليلي كليك اللي نحس بازان بلان زنسو مينتا مهوراناشوم وآقياشوم ويتانو تنبريو كتا كليكت بلان زنانتا ديبا يبي تاجراش نقاري زو يخني دكتور زو يخني انجينير زو يخني متين تسكا كوزال مسي دلقو بإيلوم يوم متويت أنما حتى تاخ ينبريما فورم ينبريما يدلقو كتا يوم نحس بابي حلنا كليك اللي علي أفوشو جماعة جيسو مع النسو تكلازل أفوشو جماعة نتويندا أفوشو جماعة وحيج نجر تتبيتنا أوغا بين تزال سمتين تذكريو زيموتا زنتيو بازناوتا سوملي أبادر أفوشها هاشم أفوشها ياسين أفوشها أستوزو فتش نيوغر حيج نيوغر لكن قوف أبزح خطيب زليل بحل قادي زليل بحل قاري زليل بحل يكتشم تبات حل بانما جماعة بيم مرنو بيم على إيش بيم تقبلوا كتا عند نيروت مقاد حساب وطاش حالنا على بوليتيكا عند أبزح شيء وحيد نجر سخشيو بوليتيكا سوت خيط اللي فرقان لكن عند جيسو إسات كنت بين تتفرازال بوليتيكا زيوسا يهم تبات حل بيزالبي حركة موش زالبنت أول نقدي تنارا درسي تنارا ديني تنارا لكن أخذ زي نيوسا كت إشي هربي بوليتيكا ونربي حلنا بوليتيكا نهيجي بحلنا يلي بوليتيكا بتساعدوت موشهم حق انتزال بي عند مكره حساب كتبه يوم سوتين درجة بالحد نيوم بحلنا يلي حرسو وقت لحدنا زيك موش خشان حرسو دمو قطعي ينقورنا زاد دلاغا يخونا الباتنتا ما نيروت مغاد
خيرات دي لاقا محلبة اقتصادية محلبة داي هوازية محلبة ما بجي زل نكهكني وشياشم نقار دي بحلنا يلي سنباتي من توا موت أما إتزوم أتاجو التاريخ مدلق حلبة تاريخ دي دلقا ومقرو من توا بابا سنارو مدي من توا كيليك أدلي من موش حلبنا الناش تاريخ يدل جزالاش مخنا حلبنا بانا ما عند دري دوا حفانا محلا نسا زاخو وكوت حتى دردوا حريد سبيل نيروت مقاد مانينتا ألم دفون بيزالو حرياش موك حلبيو ينتنا الناش ينت حرري نيروت حرري دردوا نيروت مقاد هو عنده ميس اندرستاند ملحد بي هدف سنزل خانة شيو ثم بلل إنا فنعمل بيان تخيش هذا الشيء حلقر دري مدحي برما وكيف بيان ملحد يفركاني زاشينتا الناش كار حواز لي الكارنا يفركا زان كيسبي جيسو ما نسو يجيما ما نسو غربر جب كيما كوتي غربي كان ما حق زود جيت الكوتين دا وان هدف سنا يلي بوليتيكا من تسانخو خلاف من تسانخو ما نسات حساب انت ما نتو مسألة حلبنا إذا حفتي بينتا من البات علي سؤال أشحال قر أرقب كما بيانا شخ شكرا إن شاء الله أمام بيت ذكرتها سلوبي متويتن فايدة زو وهاج بزرخو مستنياز متويتن خو متويتن بيز وافق خو تشينكي لا يزولم درس هنال ما زاها كتا كل تابيم جي سنة منسى زو سبب دريدوا باجيسو كم زو بازو لتزال بيزو حخو متخطر سبب المتويتن سبب النار ما متويتن زتويتن كتا منجست زو بايتي وين بازو بيز وافق خو تشينكاش حلقرا بيت نكا أحد قويم ديما زو بهالي يقرقارا وشي واقع بخوا بريد بي مكوت مسلال محلك بجي محلك خو تغينيو زو خواهدين تزاد كبيرا خزاي لخو بي محلك زايدي تليخوتا من بلان هلخو شيخ أحمد زود دنالي متويت الله بذا تشينكي براهم مليتا بارك شكرا عن لين ستخل إيه أنا ياو أنا سلا وجوا قبيبه خالد لي حق لها متويتن زينبي ياو من إنك بورد بيخوي زال شيبه هلو بيناش متويتن زنا أحد مخنا زنا أفقا تنفاش متكحل زنا أتي متوادد زنا خم أحد شي زاش نسا هرق بموش زنا شورة بموش زنا فيز بي أو الناش لم إلاوا يي درجة نتيجة قد أبزاح الناش متويتن زنا بي منقستي قرب له وكوما قرب له كله بيحشيم تنكيل بورد بينا يتخيش سال شي تمامو يزو دلاغا زوستو زلبون نبي بجيح بسالوت انتزاشنيو خالد زستانا نيوكوت عدسابة مقالبه كومينيتي حراري كومينيتي من اين بقانانا يتزال شيو وترادم بزيو نسنما أبسلنيو أزوك سوم دريدو بيزالو محابراش جيسو زلخانا على بجيح محابراش هل جيسو بتشنيا زد درجة أما كويا 66 محابر حال دريدو مقالبه 66 زوبه حتى جيسو هادي تحلبك هي الناس دريدو حراري دريدو السبيل محابر هي الناس متيتة 66 زوبه على قبيلاش كود شيشتي حرت اينا بزيتويت انوما يليتو يزالاش بجي حلو أنا سايلو مع الناس بهلوف ونسيتو قومياشتو تويتانو ميليتو بحلوما متويتان زنبي علي أمت قرب لي أحشيم چنكي الوافقينام واتخا زال نبي ودرجة يي أمسينا للزبورد نيو درجة وعزياشو مرؤوما أخا أبزح زيو الناشبخ دايك الخانو قدا مدلق بحالون تايلازخ زي حسابنا كتبهم على قنيونام ياو أمت لي أي قدية بهم أي شيء بهم أمسينا تنكازا يوسا حفل لما إيقاد نساكما إيقاد نكاد نزانانتو زرو نسا كل زوم كله بأوب في كلا قدا الناس قرب ياو يديجي بزانتهم رينيو ما حتى أستاذ أحمد شريف ليو فيزبي
شكرا بايتي ما زوم ما مسكنا خشاخ ملي كل شيء بهم الناس هذا شيء بهم الدين قديم كده مدينة حديثهم كده مدينة صبر وشو كلا هنا أدب وشو كلا هنا اوغا كلا رهنا قيوم كلا شبينا كذا يكأنا نما يليت أنا زنارة إيكاد إمام حلنا بقى الناس الزوم الحدبة دين زنا الحدبة كله به زبورة وبنشياش تمام بيزخ زلحيج نبي يبي يسد بنزال تمامه شر زلانا بزلحيج نبي أتاي درجة بوردا فيز بنت تسيلين ذا الله هوجي الناس ونس انتناني لما نفر بازانا شيء أحد ملتنا متويتن أتباتي قودة الموشة زينات تابلاي سبع حرم زد غيرنا كل حرم زخان نبلاي ونسنا سبب موشة البنام أي تايبم هلو بجيسو إيكاد نتبتا يقوم سوا ذالو إيكاد نتبتا أنا نساتا يترى ذالو إلى بايتي فيز بي أو براها شين زال أمسنا ذات تا أمس سنا لين لفانا ومسنا لين شو إلى نزال قام علوما هلو بي على يقرب لي قدر زنا فيز بي قدير إن بنت يجو نزال قدير تابنت يعني دون نزال يوزا خصام من لين يي بعد راق سبب دريدو مقالة بي جيسو كاراش نتنسز جوبي كرابي موتا أحد سوغار بي كود غارو منسز جوبي ملي خانة بانا ممزت حبر نسا إلاوا كنتي بزحار نسا بعد راق إلى خوم بعد راق أوشما وكلنا أوش أدي جزايو نبي ناش بعد راق مقانا لتشح بانا ما بعد راق واتيوي حلو يلو جزالاشو وسو يتخيتل يزال بعد لي تتاوق إن زالو منكس درجة بمتاوق زالو بعد راقاش سناو قدير حركاش سناو سامتنا ما انت هدو بيناش يقدروا زال خانا قرطوخ أو يايرني مزال شي ومسو بيچنك يي حلوي يي چنك لهوجل تسامتنا محل يلاش نقرقيش حد غارغار زنا بيجي جالوي زال شي بي أزياش واتيمن نما ايقات خنلو نبانا ما بعد راقاش نما لك حكومة درجة أو زهارنا مواتي بعد راقاشنا هياش انتي اوكلو نازانسا احرزنا بكلتي جو قدا التيوم هياش بعد راقال تيوم الناش انتنا بعد راقايل زال شيبه علايك أبي لزوخ كؤوتا تاي مخنا زيناو يبي جامع الناشو حي منك يخو رخولة حي أمت لي علاي زوليب توقزا خوني لخوما أحد انت خود كشو انت خوني لخو زاناشن كؤوتا تاي تخونا خوي لما علايك أبي سلنيا سلناش وريا شكوتا زاشو بنا عرّا تفيز بكف عشان زال إلى بايتي أخا يكلهم كله بصبر بي ياو حتفان متقبل بي حلف فاشنو اللهم الله لحمد وشكر يا جباخ أخواتي يدرجة بحنا ومسنا لي قد نقبي بحنا يا زيتنا سازاني وقاردوخ نفرك زانا وكوت سات زيتنا سابنا بشيش تيرقب كتاشنا كوت سوزي كاراوزوم ياو فردقار درجة بي يتلحديما طبقا قاننما كسي مسرتنا ما واتي أحزو توسنا لنا محل أحزوم إن شاء الله ياو بروسس لاي بحل يينا نتيجة متويت أنزنا بحد مخنزنا بي مديجة فرقنا عن تيلازخ علي ياو الناس يشي تنك زناهم يي زنار بينا تنك يوم إلى هو ياو الناس مكتبة قارزنا إلى هو الرئيس بيرو محربين زوكسوم جي حراري قبائي ياو جيسو وكلمة جيسو اللي زكاننا جيسو أي باد بحال قروم تنك زو تنك انتهي لما ياو حراري قبائي بتقزنا بحال يلزال عربي لا زودهم حرنما تنك زناهم مسيما فرقنا يي حركة موشة زنا هلو بيتكشو الناشوم ياو تاخيستنا لين فرقا ومسينا دبيم تقباينت النغاني ملي كل شيء زنا وحاجة زنا ودلاغة زنا وكل حدقنا أمت قد يليبانا ما انت إلا قيوم زي حرنما رئيس بخوم ترانا مزساننا أزوكت حراري قبائي قرب لزالاش بخوم حرنا مزساننا روح زنا لك أدي بانا ما ملتا روح زنا حاجة لبانا ما ملتا
الناس كوخان نبانا ما ملتا أمسنا كوبي حلوي أمسنا نجنك بورد بيوي أمسنا أين حالة بحلوي نوما قرقارو شنا ميتك زنا بك عنو حل نبلو الناس حق زنا وندقيت رانا بانا ما أزوعي نبي فيز ببجيح ياو تنجح موشة زناو أمسنا إنزو بمربين تاخا زيد كيبالي نما يكلو حفلة زنا لايبين الناس ميتك بزكاننا أي شيء هوجي السانا نقر ميتك زنا بيكان نزال ومسنا الناس روح زنا ذاتو كل هير موشما ومساتو كليكد أقدمنا ما مليت زنا بينتا إلخ على ياو دريدو بزال السيت نلاما باباش سنا حدا قولنا نلا زانا مدرساش سنا أنت مسكيداش سنا أنت يخا مسكيد زنا جيسوس زاد سنبت ترح زال قدير مسكيد هل أزو مسكيدهم كلو بواتي أستاذ أحمد إيجي زنا بزيوبتا مدها حشي إزوم زلت برزا بي باباش سنا زي حدا قولنا إينا بيت ليتو كنت عشنا أزوك سو مدرساش سنا هل هي مدرساش سنا فيز بودوك خانما أمسنا حركاش سنا وطوبوما قوف زي خانا بينت الناش إيجي زنا زيبوما سراوا حمست عمت لواتي بورد منبر بي ناستدادرا بزارنما تلسوك إحرما عادزوك إحرما ولداش سنرقبكم يلم دبوكوت يخوني ما يتيماش بلاش بيلم دبوزال الراو أصابتنا ما واتي لا هوجي إيجي زنا بي يتلحد ميليتو كتاشنا يكلو بزاشنا من اللي انت أمسنا باباش سنا يديت أو زناراو باباش سنا أمانة زي حدا قبناو ماسكت الحلبنا الناشم زي ولدي ولداش سنا لي مقبت زال بنشيو نقبت يلزال عرب انت من اللي عواش سنا هلو بي عواش سنا يدرقوا هاي السلاسي بفيز بي بجيه زي زيلمو مخنا زيو بي باباش سنا زي دلوغو شيو حشي زوم زي دلوغو بي الناش ليم حشي زي لورسونا بينتا هوجي الناس يدرجة بزانا أخا تكشو زالو باباش سيدا هي الدنيا بليتو غير الناس قوف انتنا حشيم إيلانام باباش سينا اوغا ماسكتل نفركو مينا أخا حفلانا انچا حلاش نما اتباتي تاريخ زنا ولمد نما زناري نشيو ماسكتل الفرق نغيرا هوجي باباش سينا الناس بكت زالاش أخب موتو غير الناس حشي موشن فركمنا يلزل هيچوت بين تاخا ولداش سنا ومتلمت حلبنا احد نسيو مدرسه جنبي متطابق حلبوي مدرسه بي علمي دينو ملمت حلبوي لم بانما هي مدرسه جنبي فوكس عشان ما فيز بلا حد لو ያው الناس ترغارا حكومه زينا غرب لمنا خشانا ميتك جنبي كان نكوت مكوت بحالخو مدرسه من هنا بحال هلو بي يديجي ما تيبر نزالوم غرغارا شنزالوم ارينام الى هوجيم كليكد لياو هلوفتا يي ميديا خوبيتا زغدرو رئيس اوردين بدري ያው አባድር አውብዳል ቀዲየቤ ዚሰቶ መበየንቲ ፍዝቤ ተሳይድማ ዚሰሞ ኮሚንታ ዚያሹም ዘሽሃኖ 5 ነጥብ ላይ በናራ 5 ንቁጠቤ አሐታይዞ መትዌጠን በእንታ ኻዚዩ አሐድነትኹ መልሐድቤ መትዌጠን ሐልበኹ አይጂ ዛልኹ ወባድቤም ኤቀድ የንበረኹ ሱ የንበረኹ ዛዩ መዘሳናን ወሺ ፊዝቤንተ ተሳይ አዞ ብሔር እንታ እንዳውም ይኻኹ ሚዲያ ኾበም مقربا إن شو موتي أي تكيسي متويتن لجنت إحنا شبهنا أي تكيسي قدروا الرئيس رئيسيو زسانا نوشيو وشوت لاي بموالما